السلام عليكم. عليكم السلام. شنو اسمك؟ محمد علي الربيعي. محمد، شنو اسمك؟ يعني اسمك فقط. يا صف يا محمد؟ أنا اسمي مؤمن عدد. مؤمن. شلون محمد؟ اكفر كفره هسه، يقول ليش تكفر؟ نشوف الحلوة. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك يا حلوة؟ زينة. شنو اسمك؟ شيطونك. 25. اهلك لو BTS؟ اكيد ال BTS، وانا حلمي اتزوج تاي. من خرب امك اللي خلفتك، امك فرحانة؟ تدري بيه؟ تدرين بيه لو لا؟ ايش تدرين بيه؟ ايش لو قضيتها بالبغرايه وبالسوق وسيد ياسف وسميه بنت الحسن ومدري منو وقاعدة حمله دار، وابنك ما تدري بيه طشت، وابوه الثاني امه لبس 11 رصاص اللي بلون هاي وراح للسوق واجى.